عارفين كيف وضع غزة سيء جدا، وكان لازم يكون في مساهمة، يعني بالعربي هيك صغيرة فريحة للأهالي ندخل عليهم فيها. هذه الشغلة المنيحة اللي صرنا نعملها كل سنة، إنه هذا الروتين الرائع اللي بينشغل كل رمضان بفرح الشباب، لأنه بيحسوا إنه هم عملوا حاجة خير للناس. بالي بلاس، قناة فلسطين الرقمية.